وين عرضه وين وصل؟ والله رجع اليوم فوق اليوم. جاي يروح. هو جاي.